السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في درس HTML 5. اليوم سنقوم بتحميل وتنصيب محرر النصوص Notepad++. نفتح محرك البحث جوجل ونكتب Notepad++، وندخل هنا على الموقع الرسمي ونختار هذه النسخة الأخيرة، وأختار في التنزيل إما نسخة 32 بايت أو 64 بايت، وأضغط هنا على Install، ثم Yes، وهذا هو الملف التنفيذي الذي قمنا بتحميله لنوتباد++. والآن سوف نقوم بتثبيت النسخة الأخيرة من نوتباد++. ننقر عليها مرتين ثم Yes، فتفتح لي هذه النافذة، وأختار اللغة، أختار مثلا اللغة الإنجليزية، ثم OK، ثم Next، ثم I agree، ثم Next، ثم Next، وأعمل تشيك هنا لعمل شورت كات على سطح المكتب، ثم Install، ثم Finish. وهذا هو محرر النصوص Notepad++، قد تم فتحه، أقوم هنا بإغلاقه. وهذا هو الشورت كات الذي تم إنشاؤه لنوتباد++. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.